اللي كان في المغرب وخرج في المغرب. اليوم عندي واحد ال commande ان شاء الله ديال الغدا ديال شي ناس، وهانتوما غادي تتابعوني فيه. عندي حطه ديال الدجاج وحطه ديال اللحم، وانتم غادي تتابعوني في المقادير. هانتوما غادي نعطيكم المقادير ديال ثلاثة ديال الطيور. عندي قزبر ومعدنوس والثومه، عندي جوج ريوس ديال الثومه كبار، ريوس نيت ديال الثومه وقبطه ما بين القزبر ومعدنوس. وهنايا عندي هذا سميتو الخرقوم عرق، معلقه ونص. هنا عندي معلقه ديال البزار، عندي جوج معالق ديال سكينجبير، عندي شوية ديال زعفران شعره، عندي ضماط ديال زعفران شعره ومعدنوس. راه طحنت معاهم نص حامضه مصيره، وما كنديرش الملحة. هنا غادي ندير الملون ضروري، يعني شي حاجة ديال المناسبة مقدر الانسان اللي كيبغي يديرو، ما كيبغيش يديرو ما يديروش، ولكن شي حاجة ديال الخدمة هكايا ضروري منها. ليس وقع قلة، انا طحنتهم غير مع الماء. ودابا غادي ندير شوية ديال الماء. والدجاج راه عندي مرقد من البارح في الملحة والحامض وشوية ديال الخل. الغسيل ديال الطيابات راه معروف. هانتوما هذا هو الدجاج، ها هو. شوية ديال الاقامة من الداخل، ومازال ملي كيبدا يطبخ راه حنا كنثقبوه باش كيخرج منه داك الماء ويخرج منه كلشي. دابا انا غادي نردو على العافية وغادي نطحن له واحد البصله، وهانتوما غادي تتابعوني ان شاء الله. غنطحن البصله، ما غاديش نشلضها، غادي نطحنها وغادي نرميها عليه، وهانتوما غادي تتابعوني ان شاء الله. ها هو اللحم ديالي. دابا انا غادي ندير الثومه والقزبر ومعدنوس واحد الطيف ديال الحامض صغير. وهنايا عندي نص معلقه ديال السكينجبير، نص معلقه ديال الخرقوم، معلقه صغيرة ديال البزار، ثلاثة ديال ضماط ديال زعفران شعره والزعفران شعره. انا غندير كلشي في خطره. وهنا غندير شوية ديال الملحة هانتوما، وغادي نردو دابا على البوطه ان شاء الله. منين غادي نبغي ندير الزيت والسمن والبصله انا غادي نديرها معكم ان شاء الله. وهذا البرقوق باش غادي نزين اللحم ها هو، وهذا الشفرجل هانتوما راني عاد كنعسلو، مازال كياخذ الغياب ديالو، لا هو لا البرقوق. ان شاء الله نزين بالبرقوق والشفرجل اللحم. دابا ها هو غدا غادي نطلقو. وغادي نطلقو دابا الصدر ديالو باش يطيب مزيان. نديرها. ديال السمن. هانتوما ها هو السمن صوبتو على يدي. وراكم داخلين عندي المتتبعين ديالي القدام، راه عارفين الطياب ديال ملكه الزموريه، وراه داخلين عندي وشايفين الطياب. والبنات الجدادات عندي، انا وريت لكم المقادير ديال ثلاثة ديال الطيور. هانتوما ودائما الدجاج يتبعج من هنا ومن هنا باش يخرج منه كاع داكشي اللي فيه. الزيت الرومية قيمة كاس. ان شاء الله حتى نبداو نقليو نحيدو ان شاء الله غادي تشوفوا. هانتوما انا غندير له الزيت حتى هو، الزيت البلدية والروميه مخلطين كاس. وغندير حتى هو واحد المعلقة ديال السمن الحار. هانتوما واللي ما بغاتش اللحم ديالها يجي المرقه ديالو دايرة مدغمره بزاف، ما بايناش المرقه صافية، دير له البصله. واللي بغات المرقه تجي نيت غير الدمعة دير غير بصله وحده. انا ما كنبغيش ديك المرقه تكون مدغمره، يعني التغميره كتكون في الدجاج ماشي في هذا ولا في الضلعه بحال هكا. الا كانت الضلعه واخا دغمرتيه، ولكن ملي كيكون غير هكا اللحم ديال البرقوق سميتو مخضر بالبرقوق، هذا كيخصو بصيله وحده نسمو صافي. انا في 20 كيلو في 30 كيلو كندير 4 د البصلات 6 د البصلات ما نفوتهمش. بصيله وحده ها هي باش نلطها وانا غادي نرميها باش نمرق ان شاء الله، وغادي نسد. وتابعوني ان شاء الله.